متبعين كما تابعتوا معنا البريوات هما هادم اللي ما شاركتهمش معاكم في الحطان. دابا حطيتهم وسامحوني حيت كنت مع مستريسي مع الخدمة وسمحوا لي. متبعين كما تابعتوا معنا تبعوا معنا المراحل مرحلة بمرحلة تنكمل المراحل ديال الدجاج معمر. بسم الله غنبدا على بركة الله. المتبعين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم على خير؟ اموركم على خير؟ تمنيت من الله تكونوا على خير. تحية لكم خارج المغرب وداخل المغرب. مرحبا بكم في قناتي قناة الطباخ القاسمي، خوكم وحبيبكم. غنشارك معكم ان شاء الله الدجاج اليوم معمر بال garni وال marinade ديالو كما تتابعوا معنا. يلا دابا جبد من الفريجيدير كما تابعتوا معنا. اليوم غنشرح لكم الشرح ان شاء الله، التوابل اللي غتكون ال marinade ديالته زوينة. بسم الله بديت على بركة الله. عندنا هنا سكين جبير، عندنا هنايا الكمون، عندنا الفلفله حمراء، عندنا هنا الخرقوم عرق، عندنا القزبر مدقوق، عندنا ضمة الزعفران، عندنا الثوم مسحوقه، عندنا هنايا اوراق سيدنا موسى الرند، عندنا هنا الحامض مصير، عندنا هنا السوجه، عندنا هنا الهريسه، عندنا هنايا الملحة على حسب الذوق، عندنا الحامض ال citron معصور، عندنا زيت العود، عندنا la moutarde، عندنا الزعتر، عندنا المايونيز، عندنا الخل، عندنا ان شاء الله هذا سميتو المعدنوس مسحوق، عندنا هنا الشامبينيو هذا غسلته مزيان مزيان فيه التراب وسلقته وقطعته بال hachoir، عندنا ورق سميتها الشعرية الصينية حتى هي vermicelle تيسلقتها وقطعتها. عندنا هذا الاناء اللي غنجمع فيه المقادير ان شاء الله، وغنقول لكم كيفاش المقادير، غنشرح لكم الشرح غيكونوا بساط وغيكونوا زوينين. عندنا البرمة هي هذه اللي درت فيها الماء، درت فيها هنا بطاطا في هاد الخنيشات، درت هنا قرعه، درت هنا اللوبيا، هنا خيزو. ان شاء الله غتتبعوا معنا كيفاش هنا غنبخر الخضرة. بسم الله دابا بديت على بركة الله ان شاء الله باذن الله. يا بسم الله صليت على الحبيب رسول الله. بسم الله غنبدا بالملحه على حسب الذوق حيت كلشي مالح، وغنبدا ان شاء الله بالعطريه. بسم الله غنشد الثاني ان شاء الله، غنبدا بالخرقوم عرق. بسم الله المعلقة الاولى والمعلقه الثانية، ثلاثة المعلقات ديال الخرقوم عرق. بسم الله المعلقة ديال التحميره الاولى والمعلقه الثانية والمعلقه الثالثة. بسم الله ثلاثة المعلقات تاع التحميره، ثلاثة المعلقات خرقوم عرق. بسم الله ثاني عندنا سكينجبير المعلقة الاولى والمعلقه الثانية والمعلقه الثالثة، ثلاثة المعالق تاع سميتو سكينجبير. بسم الله وعندنا هنا القزبر مدقوق كتشدو ديروا منه جوج معالق كيجي لذيذ. عندنا الكمون غير معلقه، عندنا ضمة الزعفران كما تابعتوا معنا مكعبه 10 الحبات، كتشدو كتفرتكوها مزيان مزيان جيدا بحال هكا. عندنا الحامض معصور كما تابعتوا معنا غنضيفوا واحد الكاس ونص. عندنا الخل تا هو واحد ربع كاس. عندنا ان شاء الله كما تابعتوا معنا الهريسه ستار كتشدو كتجي لذيذة وزوينه. عندنا السوجه، كتجي رائعة يا سلام. عندنا بسم الله الزعتر، عندنا ثاني ان شاء الله اش بقى الثومه، الله يثبتنا على الشهادة. المعلقة الاولى والمعلقه الثانية، ثلاثة المعالق ديال الثومه. عندنا ان شاء الله الحامض مصير. بسم الله كتشدو كديروا واحد جوج معالق مقربصين، كتزيدوا شي شوية. عندنا واحد جوج معالق ديال المعدنوس مسحوقين. عندنا ان شاء الله كما تابعتوا معنا هنا المايونيز. بسم الله عندنا 20 دجاجه ما شرحت لكم. بسم الله حيت هاد المايونيز كيطلق واحد اللذة. la moutarde يا ربي كندوخ، سمحوا لي عفوا سمحوا لي، نتوما عارفين اني كندخل ونخرج في الهضرة الا عفويتي. ما عنديش مشكل. المهم راه كلشي واضح وكلشي الشرح هو هذاك. القرعة كلها لذيذ رائع، يا سلام. عندنا هنا المايونيز، بسم الله. كتشدو تا هو نص قرعه تاع المايونيز. المايونيز اما كاع الناس ما عارفيناش كيفاش دار، راه كدار في الدجاج المعمر، كتجي لذيذة تاعي. بسم الله. غنشد ثاني الزيت الرومية، الزيت الرومية واحد جوج كيسان. كتشدوا هذا كما تابعتوا معايا وراق سيدنا موسى اللي قلت لكم عليه. بسم الله. دابا بديت على بركة الله المتبعين. ال vermicelle خويت على الماء الطيب وقطعتها بال hachoir، هي هذه. وال champignons noirs هو هذا. دابا كما تابعتوا معايا تبارك الله، بسم الله. هاد الحشوه كلها غنشحرها منها، غنطوي منها بريوات وغنصايب منها ان شاء الله الحشوه تاع الدجاج معمره. عندنا جوج قبطات ديال المعدنوس مسحوقين كما تابعتوا معنا. بسم الله. بديت على بركة الله ان شاء الله. كتشدوا ثاني هنا كاين واحد المعلقة ديال سميتو حامض مصير. وعندنا ان شاء الله هنا كما تابعتوا معنا الثومه. بسم الله. كتشدوا الثومه واحد جوج معالق هنايا، كتجي زوينة. درت 3 معالق ديال الثومه. كتشدوا معلقه تحميره. كتشدوا ثاني الهريسه ستار. شوف عطيني شوية البزار، شوفي اختي عطيني البزار. لا. بسم الله. كتشدوا ثاني سكين جبير، كتشدوا الخرقوم عرق. كتشدوا ثاني الكمون، القزبر مدقوق، كيبغي القزبر مدقوق، ثاني الرند، الزعتر تا هو تبارك الله كيجي زوين، واحد المعلقة. عندنا واحد المعلقة تاع الملح، عندنا الحامض معصور، عندنا السوجه، السوجه كتبغي سميتو ال vermicelle. عندنا زيت العود، عندنا الزيت الرومية، عندنا الخل، دابا شديت لي بزار. بسم الله. كتشدو واحد المعلقة تاع لي بزار صافي، وكنشد بحال هكا ونخلط ان شاء الله الخليط بيديا مزيان. كتشدو بحال هكا، كتيبسوها مزيان مزيان الحشوه، كتجي لذيذة وزوينه. دابا غنشحرها ان شاء الله من فوق البوطه. ريحتها عاطيه تبارك الله بالتوابل. وتعاودوا تذوقوا الا كانت ناقصه شي نسمه راه نتوما كتزيدوها. بلا ما تقويو الفلفله الحمراء التحميره بزاف. دابا غنسوطاهم من فوق البوطه وتبقاو معنا في التعمار ديال الدجاج والمريض. متبعين كما تابعتوا ال vermicelle درتها من فوق البوطه وبركت كنشحر وكنحرك مزيان مزيان، نشد غير بيد وحده. صافي نشحرها من فوق البوطه وغتبقاو معانا. بسم الله. دابا بديت على بركة الله المتبعين كما تابعتوا معنا ان شاء الله. غنخلط المارينه بيدي مزيان مزيان، نرقد الدجاج ان شاء الله وال vermicelle نبدا نعمر بها في الطبسيل تما. بسم الله. دابا كتخلطوا الخليط بيديكم مزيان. طلقوا يديكم هكا، التوابل كلها طلقوها. كتشدو بحال هكا. خاصكم تدخلوا العطريه مع الزيت مع الحامض المعصور مع الحامض مصير مع الثومه، la moutarde، المايونيز، البزار حتى هو درتو حتى الاخيرة شي شوية. كتشدو بحال هكا، كتشدو بحال هكا. كتشدو الدجاج، كتشدو بحال هكا. كتدخلو فيه العطريه بحال هكا. رشيد. نعم. البريوات. البريوات كي غنديرهم في الفران بلاتي، طفي عليهم من الفوق وديريهم، دخليهم ونقصي العافية الحرارة. كتشدي بحال هكا، كتشدو، زيدي هنايا، شدي الطبسيل الوسط، شدي بحال هكا، كتشدي بحال هكا ال vermicelle بحال هكا، كتشدو بحال هكا وتدخلو بحال هكا. ال vermicelle ما يبقاش لبرا، كتشدو هاد الجهة، كتشدو بحال هكا، كتشدو هذا هكا، زيدي عند وفرش papier aluminium papier cuisson. هاد الدجاجة تشديت بها مع البرد بحال هكا، ورجعي ثاني كما القاعدة، شديها هنايا، كتشدي ثاني بحال هكا، كتشدو بحال هكا. وريهم هنا الفخاد ديال الدجاج بين الفخاد والفخاد، كتشدو هكا، كتدخلو العطريه مزيان، كتشدو لهاد الوسط، كتشدو هكا، كطليو الدجاج مزيان مزيان باش تشربو ديك العطريه، كتشدو بحال هكا، كتشدو بحال هكا، صافي. كتشدو هكايا، كتشدو هاد سميتو هوك، كتخلطو هكا، كدير هوك، ما تحتاجوا لا ترابطوا ولا حتى شي حاجة، تخلطوه بحال هكا وتجيبوها هوك، راه هي غتجمع رجليها مع سميتو هاد هنا، كتشدو هكا، صافي. كنبقى تنستمر على الدجاج وغتبقاو معنا سميتو ملي غنلقى الدجاج وهذا غنوريكم كيفاش غادي نلمو الدجاج. متبعين كما تابعتو معايا، استمرنا على الدجاج كله، درت ليه القوام وعمرتو طليتو قاديتو عمرتو بال vermicelle. بقاو ليا دابا تبارك الله هاد 4 الدجاجات، وريهم هنايا. دابا الشرموله هي هادي، كنشد كلشي بحال هكا، وفرشت ثاني papier cuisson papier aluminium لاطا اللي كنت كنرقد فيها. دابا جمعت الحشوه كلها في هاد اللاطا، كترقدوا الدجاج مزيان مزيان بحال هكا، طليو مزيان مزيان، شرب لكم القوام بحال هكا، وتحطوه. كتشدو ثاني هكا، كتستمروا على الدجاج بحال هكا بحال هكا، كتدخلوا فيه العطريه، كتشدو هكا، ترقدوا الدجاج، كتشدو ثاني هكا، تدخلوا فيه العطريه مزيان. شاطت لكم الحشوه راه ما كتضيعش، تعمروا بها السطيله، تعمروا بها الدجاج، تحطوه مع الدجاج، كتشدوه بحال هكا. دابا كتشدوه، كتشدو لهم هذا الوسط، كتشدوه بحال هكا، الشمس ماشي مشكل كلشي مقاد، كتشدوه هكا، كتشدو ثاني هكا، كتشدو ثاني هكا، كتشدو ال vermicelle وداك الشيء وتجمعو الدجاج هوك، تقادو بيديكم. انا غنجمعو papier cuisson papier aluminium غيجمع رجليه، كتشدوه هكا، كتشدوه هكا، كتشدو بحال هكا، تحطو شوية الصوص، كتلمطو الدجاج، كتجيبو papier aluminium هكا، كتقادو مزيان هكا. بحال هكا. كنمسحو على الدجاج باش كيطيب هكا. غادي يمشي الفران في الزنقة. شدي لي هذاك الدجاج الآخر. صافي كتشدو الفحم. كتشدو فيهم هكا. كتجمعو papier aluminium، كتجمعو بحال هكا. كاين بحال هكا. كتشدو ثاني هكا. خاصكم تغطيو، متقراوش الحار papier aluminium، ضمتو على الدجاج مزيان. بقاو معنا اللحظة الأخيرة. متابعين كما تابعتوا معنا قلت لكم على البريوات، ديك الحشوة ديال الدجاج، العمارة ديال الدجاج كتشدو بحال هكا، كطويو بحال هكا البريوات. هذا من غنديرهم ان شاء الله من فوق البلاوات، كتشدو بحال هكا ونسوطو الخضر ان شاء الله باقا ليا. كتشدو بحال هكا، كتشدو هكا، كطويوهم بحال هكا. صافي كتشدو بحال هكا، كتشدو العقدة تاع الدقيق، كتسدو بحال هكا. وريهم البريوات هنا، وريهم كيفاش كنعقد بالدقيق. كتشدو بحال هكا. صافي هذا هما البريوات اللي غنزوق بهم ان شاء الله الدجاج. بسم الله، بديت على بركة الله. الخضرة بخرناها في الكسكاس ولات هكا وبقات مجموعة وزوينه. دابا بديت على بركة الله، غندير لها القوام، غنصوطي في المقله هنا. كتشدوا شوية الملحة على حسب الذوق، الناس مريضه بال tension ولا شي حاجة كتشدوا بحال هكا، كترشوا رشيشه الملحة. كتشدوا ثاني هنا الكمون، كتشدوا هكا ياك مهمين شوية الكمون، كتشدوا مازال البطاطا كتبغي الكمون، كتبغي الكمون، شوية الكمون بحال هكا. وتشدوا الزعتر حتى هو، هذا الزعتر هو اللي كيكون زوين، كتشدوا بحال هكا. شوية المعدنوس، سير جيب لك الزيت، ها هو وقيلا حدايا، ها هو ورايا الزيت، زيت العود ها هو. كتشدي بحال هكا. دابا كاين الزيت هنا، شوية الخل، ما تقويوش باش ما تجيش محمضه بزاف. صافي دابا غنبداو ان شاء الله نشعلو عليها البوطه ونصوطيها فوق المقله. شعلت عليها البوطه كما تابعتوا معايا. تبارك الله على الخضرة كي جات sautée رائعه، يا سلام. دابا كتشدو كتصوطيو الخضرة بحال هكا، وهذه اللوبيا حتى هي كنصوطي فيها بحال هكا. المشاهدين كيف ما شاهدتوا دابا بركنا نضيفوا في الخص ان شاء الله. هنا غنديرهم في البلاوات، كتشدوا بحال هكا الخص ديالكم كتقادوا مع الجناب، كتشدوا بحال هكا. هاد الخص كله يجي بحال هكا مع الجناب، كتضيعوه بحال هكا، كيجي بحال هكايا. كتبقاو تقادوا مزيان مزيان بيديكم باش الخضرة تجي في جنب بحال هكا، كتقادوا بحال هكا. المشاهدين كيف ما شاهدتوا كديروا كاشر مدخن على شغل وريضه بابيو، كتضيفوا عليه بيضة وسوغيزه، كتشدوها هكا وكتديروه من فوق الدجاج ان شاء الله لل dressage هو هذا. وكاين هنا هنايا les plats مصايب ان شاء الله ديال inox بالخص مع الجناب، ما عطيتش السوغيزه هي هادي. وهذا من البابيو اللي كيكون ببيضه وبسوغيزه. وهنا هذا هو داك اللي كيغدوه بيض السمان. عندنا حتى الدجاج المخلل هو هذا، شي كيجي رائع وزوين مشرمل راقد بيت راقد على مزيناتو. وهادشي اللي كاين دابا. كديروا على شغل ورده، كديو جيبو حتى كتكملوا ال dressage. بسم الله. دابا بدينا في ال dressage ان شاء الله. الدجاج كتشدو بحال هكا الدجاج المخلل، بسم الله. كتشدو بحال هكا، كتشدو بطاطا، تقادو يديكم مزيان مزيان. كنتحطو بلاصة الدجاج، كتشدو خيزو، كتشدو اللوبيا، كتشدو القريعه، خيار، بسم الله. دابا بدينا في الحطان وبدينا في ال dressage، بسم الله. كنت كنهز الطباصل مع الدجاج باش ما يتفرشكش، بسم الله. تشدو بحال هكا، كتشدو الدجاج بحال هكا، بسم الله. كتخالفوا الدجاج، بسم الله. على الدجاج تصورة كتشدو هكا، هاكا الدجاج، كتشدو الدجاج هكا، كتشدو بسم الله، كتشدو الحراق، كدهنو بالمارينه ديالو، كتشدو بحال هكا، كتشدو بحال هكا، كدهنو الدجاج، تشدو كترشوا المعدنوس، كتشدو هذا كتشدو هكا، كتشدو هكا، ومرحبا بالمتبعين جرائعية، سلام ومرحبا بكم. بسم الله بدينا في الدريساج ان شاء الله. بسم الله كتشدوا اللوز، كتشدوا هنا الزبيب، كتشدوا المشماش والكركاع والفواكه.